حتى إذا أتوا على وادي النمل وذلك في جوار عسقلان في أرض فلسطين. الله أكبر. نعم عباد الله، وكذلك كان محراب زكريا عليه السلام في فلسطين. وامرأة عمران نذرت لخدمة بيت المقدس جاء في سورة آل عمران، إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني، إلى أن قال تعالى وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب حتى جاء في سيرة مريم عليها السلام فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة، وهذه أرض فلسطين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أيها المسلمون، المسجد الأقصى وما حوله هي أرض مباركة، أرض مقدسة. قال تعالى الذي باركنا حوله وبوابة الأرض إلى السماء، لأن النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم صلى إماما لكل الأنبياء فيها، فعرج به إلى السماوات من أرض فلسطين. الله أكبر، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. أمة الإسلام والقرآن، فلسطين عربية، مولد عيسى بن مريم عليه السلام، ومن علامات آخر الزمان أنه سينزل عند المنارة البيضاء وسيقتل الدجال عند باب اللد في هذه الأرض. نعم، فلسطين عربية، أرض المحشر والمنشر، وأن يأجوج ومأجوج سيقتلون على أرضها في آخر الزمان. اللهم ارحم عبادك المظلومين المستضعفين في أرض فلسطين وفي كل مكان وحين. اللهم حرر المسجد الأقصى من الغاصبين الظالمين يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن نهج نهجه. أما بعد، فيا معشر المسلمين، قال الله تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. رواه الإمام الترمذي في مناقب الصحابة. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا فارج الهم يا كاشف الغم مجيب دعوة المستغفرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما كن لأهل غزة عونا وناصرا حافظا ومجيرا. اللهم ارحم شهداءهم واشف جرحاهم وعاف مبتلاهم يا ذا القوة والعزة. أرنا وأهل غزة عجائب قدرتك في الظالمين الغاصبين. اللهم اقتلهم بدلا وأحصهم عددا ولا تبق منهم أحدا. يا ربي يا ربي يا ربي انصر الإسلام والمسلمين، وانصرنا على القوم الكافرين المعتدين في أرض فلسطين وفي كل مكان وحين. اللهم احفظ الحرمين الشريفين ومسجد الأقصى، اللهم زدها تعظيما وتكريما وتشريفا. اللهم حرر المسجد الأقصى من الغاصبين المعتدين. اللهم ردنا إلى دينك وإلى قرآنك وإلى شرعة نبيك ردا جميلا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تردنا خائبين وكن بنا رؤوفا ورحيما ولا تجعلنا من الخالدين. اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولأعزتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق ومن وإحسان علينا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.